بنات، واش حوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في قناتي زهره لايف ستايل في فيديو جديدة. البنات، اليوم راح يكون فيديو على الحوايج اللي ندمت عليهم اللي ديتهم في جهازي، طلبتوهم مني بزاف. قبل ما نبداو البنات، لايك واشتراك للقناة وفعلوا الجرس. كما قلت لكم البنات، la vidéo تاع اليوم راح تكون الحوايج اللي ندمت عليهم بزاف اللي ديت معايا في الجهاز. الفيديو طلبتوه مني بزاف بزاف. بنات يقولوا لي زهره الجهاز تاعك، ورينا الجهاز. والله البنات انا قلت لكم الجهاز تاعي انا عندي 3 سنين زواج، تما راهو قديم، وعندي في les vidéos. دخلوا البنات شوفوا في قناتي تلقاو les vidéos تاع الجهاز كاملة، راهو فيه اكثر من 300 الف كمشاهده، وكاين تصديرات، تلقاو الجهاز بالتفصيل بالتفصيل. ادخلوا عاودوا شوفوا les vidéos هنا البنات. بصح الحوايج اللي ندمت اللي ديتهم ما هضرتش عليهم parce que ما كنتش ننزل بزاف les vidéos. اليوم راح نهضر لكم على زوج حوايج ندمت البنات، زوج حوايج ولا ثلاثة ندمت البنات اللي ديتهم، وننصح اي وحده قاعدة تجهز دركا انها احنا ثاني كانوا يهضروا لنا وكنا نقولوا لا لا راني نلبس وانتيا برك ما تلبسيش، انا لا لا نلبس قشي. والله البنات انا التصديره ديتها والله شبعت فيها، الخزانة كيما راهي قاعدة ما لبستهاش خلاص. وقداه وحده تشكي نفس الشكوى، تقول تصديره ديتها ما لبستهاش، سوا ولات ضيقه عليها، سوا تلبسيها في التصديره تاعك ولا في الحنة تاعك وما تزيدش تعاودي تلبسيها، parce que يخرجوا حوايج جدد، تولي تطرحي تلبسي الحوايج الثقال هادو وانت تبدلي فيهم. دركا في العراس عادو يكريو، عادو تكري des robes، تشري des robes جدد tendance، راحت هذيك تاع اللي تبقاي تصدري وتلبسي كل ساعة تلبسي في حاجة. ثاني حاجة البنات، هادو les nuisettes ولا les هادو اللي يجيو في الساطا هكا، ثاني ندمت اللي ديتهم، pourtant ما ديتش بزاف، بصح البنات والله ما لبستهم، ما حطيتهم فيا كيما راهم قاعدين. ثالث حاجة هي الصبابط. البنات ما تديوش صبابط بزاف، ادي صبابط parce que راهم يديموداو، راهم يقعدوا كيما راهم. انا ديت الصبابط بزاف وديت بالك وحده هذه والو اللي قاعدة نوري لكم فيها، وراهم قاعدين كيما راهم. ونجي نحس في رجليا، ما نعرف سبحان الله نحس في رجليا تنفخوا، بلاك من ورا les césariennes، les deux césariennes، نحس فيهم تنفخوا، عادو ما يجونيش الصبابط هادو. ديتهم راهم قاعدين كيما راهم، وكامل راهم 36 ما همش ملبوسين خلاص، كامل راهم 36. وانا في العائلة هكا ما عنديش لي نمدلهم، ما كانش لي رجلها 36، راهم قاعدين. قلت نصدقهم، كاين صبابط الحق ما ديموداوش parce que ديتهم ملاح، وكاين صبابط لا غالب. ها هي البنات الشكاره تاع الصبابط، قلت لكم هذه والو، كاين عرام صبابط مخبيين، بالك عندي deux valises ولا تاع الصبابط هادو. ندمت اللي ديتهم، كون اني ديت doré و argenté هذه في ال soirée وال noir بزاف، ثلاث صبابط يكفيو. هنا البنات راح نقول لكم واش تديو، واش لي لازم à peu près عن تجربه، واش لي تحتاجوه. شوفوا البنات، عندكم في الجهاز اول حاجة هي الفراش. الفراش لازم لكم تديو بالتبديلات، تديو تاع الصيف وتديو تاع الشتاء، parce que الفراش ما يديموداش. تديو الفراش تاع السرير وتديو الفراش تاع الصالون، سواء ديتو les fauteuils ولا سواء ديتو الكنابيات. تديو البنات الفراش تاع السرير، تديو الكوفيرطات، تديو les couettes، تديو الدراوات بزاف. المهم كثروا على قد ما تقدروا الفراش. اللي تضيعيهم في التصديره 20 مليون ولا 25 مليون، اشري بهم فراش، شري بهم fauteuil، شري بهم عمري دارك، ما تضيعيهمش في الحوايج هادو تاع التافهين. على بالي اللبسه رايحة تلبسي، رايحة تحكمي دارك، ورايحه بشوية بشوية رايحة تلبسي، ومحال ماكش حتزيدي تشري تكري. المهم كيما قلت لكم الفراش، اديو les couettes، اديو الكوفيرطات، ادي على قد ما تقدري الفراشات تاع السرير تبديلات، parce que راكي تبدلي ديما، مهما نقولوا في العام الاول الثاني الثالث راكي تبقاي تبدلي ديما، راكي حتبدلي. شري تاني الفراش، الريدوات، الدراوات كيما تقولوا نتوما، لي زارات حنا نقولوا. هادو هما في الفراش. في القشه البنات تدي القش اللي رايحة تلبسيه. تاع الخرجه، تدي تاع الشتاء ولا تاع الصيف. دي les vestes، دي نقولوا les vestes باش تبدلي بهم. الا كان رحتي في الصيف ما تنسايش تدي les vestes تاع الشتاء، ولا كان رحتي في الشتاء ما تنسايش تدي الحوايج تاع الصيف. شنو ما تكثريش parce que راهم يديموداو. ورايحه ما على باليش انا كاين بنات هكا يطيحوا enceintes من ورا الزواج، رايحين ما يوليوش يجيو قدام الحوايج هذوك، رايحين يطايشوا. راح تمدهم دي زوج لبيسات برك، ثلاثه. المهم القشه البنات ننصحكم ما تديوش بزاف القش، soit تاع خرجه، soit تاع دار، soit تاع تصديره. غير les pyjamas، les pyjamas دي رايحه تحتاجيهم تاني les pyjamas. دي اشكال وانواع، دي الحوايج اللي يجيو هكا standard باش تلقايهم. دي البيجامات تاع الصيف، البيجامات تاع الشتاء، les babouches تاني ادي تحتاجيهم، البشامق تاني تاع الدار ادي تحتاجيهم، القنادر soit كنتي في دار في العائلة ادي القنادر على قد ما تقدري. دي les pyjamas تاني، ما تهمليش روحك في chambre تك وفي بيتك، ودي القنادر كي تعودي مع العائله. كي تعودي وحدك كيما قلت لك البنات كثري من القش تاع الدار parce que ودي les standards، حوايج يجيو standard ويجيو باهيين باش ساعة خلاف كي تسماني ولا كي تهزي صحتك راح يبقاو يجيو قدك. هذا في القش. في الماكياج وال cosmétique اميسبيريماو البنات الحوايج، ادي على قد ما تستعمليهم. ماكياج ادي، انايا عندي coffre كامل تاع les rouges à lèvres والله تبيريما كيما راهو قاعد ما استعملتوش، كيما راهو تاع Romantic Beauty كيما راهو قاعد ما استعملتوش. استعملت غير تسمى نحكم couleur وحده والاخرى طيشتهم، راهو تبيريما راهو يطايش. ادي البنات على قد ما تستعملوا كلشي، على قد امي تبيريماو les shampoings، les gels douche ادي، ومن بعد اكيد تشري. نروحو ل côté تاع الماعن. الا كنتي وحدك كوزينتك وحدك اكيد رايحة تدي الماعن. ادي البنات على قد ما تقدروا الماعن، عمروا دويرتكم. ادي ال machine à laver الا كان كنتي قادرة في مقدورك اللي تحطيهم في التصديره، كما قلت لكم في الفيديو اللي فات، اللي تحطيهم في التصديره عمري بهم دارك. هذه هي البنات، ان شاء الله يا ربي نكون هدرت على كل شيء، على الحوايج. تسمى هي قاعدة نهضر خير من اللي قاعدة نعت في الحوايج parce que انا ما عنديش باش نعت لكم، قلت لكم الجهاز تاعي قديم. ان شاء الله يا ربي استفدتوا من la vidéo. البنات ديو على قدكم، كل وحده ومقدورها، ما تكلفيش روحك فوق طاقتك، ما تكلفيش والديك. وهذه هي، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم la vidéo، نتلاقاو في فيديو اخر، bye bye.